عفوا عفوا، عم يحكوني من الرجيم. عفوا. الرجيم؟ نعم، احنا هون عم نصور صرنا ساعة، بس ست باسكال حدي، صرنا ساعة عم نصور. ايه. ما هي نجوى هون. ايه خلص فهمت. النجمة باسكال مشعلاني ضيفة الحلقة الجاية رجوة ونجوى على الهوا طيلة شهر رمضان الكريم 7:30 المساء على MTV.